وين وفيا مرحبا بكم في محل جلال الديكور. فيديو تاع اليوم حيكون في الاطباق كما راكي تشوفي خاتي مدام. وفرنا لكم هادو 4 pièces فيها ال plat كبير، plat صغير، deuxième plat والبوله. هادو خاتي مدام السعر تاعهم ب 120، فيها ثلاث الوان، فيها الاخضر وفيها الاسود كيما هكذا وفيها ال gris. هذيك كيفاش يجيو، شوفي ربي يبارك ما شاء الله. هذيك ال gris، هادو اربع قطع ب 120. service à table مش حيسقامك غالي، ديري 120 في 6. ها شوفي ربي يبارك، السوداء حله رائعه، service à table هايل تاع السنة. اضافه الى ذلك عندنا هذا الموديل يجي فيه 3 pièces بسعر 110. شوفي خاتي مدام كيفاش يجي، هاوليك هكذا، فيه لونين، فيه الازرق وفيه ال rose. هاوليك ربي يبارك ما شاء الله، بسعر 110. هذا يجيو 3 pièces كما حبيتي خاتي مدام، حابة هذا الموديل، حابة هذا الموديل، هذا جديد اليوم. امهاتي الحبيبات الغاليات، عزيزكم، شكرا على حسن المتابعه، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.